السلام عليكم اخوتنا. هذه الصورة اللي كتشوفوا، الله يرحم الوالدين، هذه رسالة للناس المسؤولين على هذه المدرسة اللي هي مدرسه دوار الشليحات، فرقه المرازيق، جماعة تكاط، اقليم الصويره. خوتنا، هذه المدرسة كتشوفوا فيها كي ولات، لا اقسام، لا ال plafond، لا شراجم، لا السور. فين تحسن هذه المدرسه؟ السور ما كاينش ابدا. المعلمات مساكن فين غيسكنوا؟ في الدار ريبوا لهم الدار كلها مريبه. الطوب انتم كتشوفوا وحكموا على الصورة اللي كتشوفوا فيها. لا مدارس، الشتا كطيح ليهم من التحت، من فوق، من تقبيل، لا شراجم لا والو. هنا كاين واحد البير، اي واحد عنده شي بجا يسقي في هذا البير، عنده شي بهيمة كيجي يربط البهيمة لداخل، الحمار ولا اللي جاب، اللي بيكمي يدخل كمي في الاقسام وفي الدار ديال المعلمين. اللي بغى يبعر ولا يبول كيدخل. انتم كتشوفوا كي دايرة الدار بالغائط وبالبول وبالخنز، والصور كتحكم لكم على هذا الشيء. هانتم، الله يجازيكم بخير ايها الناس المسؤولون على هذا الشيء، ارحمونا. راه هذه مدرسه وهذه مؤسسة تعليمية ومؤسسة ديال الدوله، تعاونوا معنا ورحمونا، الله يرحمكم، رحمونا بهذه المدرسة اللي كتعلم الشباب. ما عندناش الطريق، ما عندنا والو، صبرنا في كل شيء، ولكن باش نصبروا في المدرسة لا. الطريق ما عندناش كاع في هذا الدوار ابدا، ما كايناش، والماء ما كاين في هذا الدوار، ومع ذلك صبرنا. ولكن حتى المدرسة اللي هي كتعلم لنا اولادنا ولاد الناس كل شيء وتحارب الامية لا. دابا جيت تشوفوا الدراري هنا يقراو، الثاني الثالث يخرج يسرح البهايم وتشمكر. الامية هنا 100%. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين، رحمونا ودي في هذا القسم، هذه المدرسة ديروا لها شي سور، حسنوا هذه المدرسه، رحمونا الله يرحمكم. راه هادشي راه ما عرفت، الدار ديال المعلمين دخلوا ليها الضو، المكانة ما كايناش. مشات هذه المكانه؟ خصنا نشوفوا المكان فين مشات، راه ما كايناش. المعلمات ساكنة مكرفصات، راهم ما كيقروا، ولكن هما ساكنين في الجبال، كاينين الدويرات في العرويه. الله يجازيكم بخير، رحمونا الله يرحمكم الدنيا واخره. هانتوما كتشوفوا، حكموا، لا طوابل، لا مدارس، لا سور، لا والو.